السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكملو دابا لي زيكزيسيس اللي بقى لينا في الدرس ديال لي ريغلومون لي زيفيت كوميرس. ديجا خدمنا لي زيكزيسيس 4 الاولين، دابا غنخدمو ان شاء الله اكزرسيس 5 و اكزرسيس 6. دونك غنبداو اول حاجه باكزرسيس 5 درس لي زيفيت كوميرس. Donc pour l'exercice 5, l'entreprise Beta a effectué les opérations suivantes. Le 6-8 vente de marchandises au client entreprise Delta à crédit 120 000 dirhams TTC, TTC, et notre demande hors taxe. Elle va passer les écritures au journal de l'entreprise Beta. Donc, dire les opérations au journal. Donc l'opération اللي ديال 6 8 donc عندنا vente de marchandises toujours كتكون في الكريدي. donc الموين دو بايمون قال لك à donc هنا à crédit يعني نديرو كليون، وعندنا تيفيا حيت عطانا تي تي سي هي ايتا تيفيا فاكتوري. دونك بالنسبه للفونت دو مارشانديز غيكون بالاور تاكس، هما عطانا التي تي سي، يعني باش نقدر نحسب المونطون ديال الفونت دو مارشانديز غنشد 120,000 درهم، غنقسمها 120,000 درهم غنقسمها على 1.2 عطاتينا 100,000 درهم. دونك هذا هو المونطون اور تاكس. وبالنسبه للتيفيا هو الفرق، تي تي سي مال اور تاكس عطينا 20,000 درهم. بالنسبه للكليون راه كيدخل بالتي تي سي 120,000 درهم. دونك هنا لو 88 l'entreprise tire sur Delta une lettre de change numéro 2. donc la création ديال une lettre de change. donc le 8 le client accepte le même jour. donc la date de l'échéance هو في 27/10. donc نديرو client fait à recevoir عندنا فونت 34/25 وفي الكريدي كنديرو لو كونت ديال كليون 34/21. دونك هنايا لا فالور نومينال هي 120,000 درهم 120,000 درهم. دونك لوبيراسيون ديال لو 18/8 راه غيان، هادي ما كيكون فيها حتى اكريتور كونطابل غيان. ديما لوبيراسيون ديال الغوميز على ليسكونت ما كتكونطابيليزاش. يعني شنو كيتكونطابيليزا؟ كيتكونطابيليزا la réception de l'avis de crédit relatif à l'escompte, يعني le bordereau d'escompte. يعني غنكونطابيليزيو l'opération ديال le 28. donc غنديرو لي كريتير ديال donc la banque débit intérêt bancaire sur opération de financement compte service bancaire comme commission et état TVA récupérable sur charge. وفي الكريدي كنكتبو الكونت ديال كريدي ديسكونت. crédit
ديسكونت كيدخل بلا فالور نومينال اللي هو 120,000 درهم. دوك اول حاجه نحسبو الاسكونت اور تاكس. الاسكونت هو لا فالور نومينال 120,000 درهم، كنضربوها في لوطو ديال الاسكونت هو 12 وكنضربوها في النومبر دو جور هو من لا دات دو لا غوميز ا ليسكونت حتى لا دات دو ليشيونس، يعني من لو 18/8 حتى لو 27/10 نحسبو شحال من جور، يعني من لو 18/8 حتى لو 25/10 نحسبو شحال. دونك عندنا شهر 8 في 31 يوم، ان جور دو لابون كيتحسب، يعني غتكونو غنديرو 31 ناقص 18 زائد 1 نزيدو ان جور غتعطينا 14 يوم زائد 27 يوم شهر 10. دونك يعني هي 41 يوم 41 يوم. نحسبوها شحال كتساوي، نحسبو الاسكونت شحال كيساوي. عندنا 120,000 درهم نضربوها في 12 ونضربوها في 41 نقسمو على 36,000 درهم غتخرج لنا 1640. دونك غتخرج 1640 1640 1640. دونك هذا هو ليسكونت. دونك ابخي كنحسبو تيفيا. تيفيا هي الاسكونت زائد الكوميسيون بونكير وكنضربوهم 10%. دونك تيفيا اسكونت 1640 نزيدها الكوميسيون معطيه هو بالتي تي سي، كوميسيون مقسيه بالتي تي سي باش نحولها اور تاكس كنقسمها على 1.1 باش نحولها اور تاكس نقسمها على 1.1 يعني 400. دونك غتخرج ليا 2040. لا عفوا كتخرج ليا 2040 في 10%. هادي عفوا 2040 هادي 400 نضربها في 10% تخرج ليا 2040 في 10%. 2040 نضربوها في 10% يعني التيفيا غتخرج هي 204. دونك الاجيو تي تي سي، اجيو تي تي سي شنو كيساوي الاسكونت 1640 زائد الكوميسيون اور تاكس 400 زائد تيفيا ديال دونك الاجيو تي تي سي هو 2244. دونك valeur escomptée دونك غناخدو 120,000 درهم ناقص 2244 117,000 و756. هذا هو لا فالور اللي غتحط في لا بونك. دونك لا بونك غنحطو فيه داك الفالور اسكونتي اللي هي 117,756. انتيغي بونكير هو الاسكونت 1640. سيرفيس بونكير كوميسيون اور تاكس او تيفيا 204. دونك هنا 51 41 انتيغي 63 115
سيرفيس بنكي 61 47 34 5 2 هادي كريدي ديسكونت 50 51 55 20. Donc pour l'exercice numéro je donne l'exercice numéro 6. Donc pour l'exercice numéro 6 l'entreprise Alami a effectué les opérations suivantes. Le 2-5, l'entreprise Alami tire son client Farid alerte de change numéro 24 de valeur nominale de 30 000 dirhams échéant le 13-7. Le client accepte le même jour. Donc, la création de l'effet de commerce. Donc, l'opération de le 2-5, le client est fait à recevoir le débit au client fait le crédit ou le valeur nominale est 30 000 dirhams. Donc, exercice 6. Donc l'opération est le 12-5. Un diro client est fait à recevoir TB au client le crédit. Donc about 30 25 34 21. La valeur nominale il y a 30 000 dirhams. Donc pour l'opération suivante il y a le 26, l'entreprise a souscrit. Quand l'entreprise a souscrit, l'entreprise a le client. Et quand la souscription d'un billet à autre, c'est le client, l'écriture comptable de la création de l'effet de commerce, qui chez le client. Il y a un débit fournisseur, ou le crédit fournisseur est fait à payer. Donc la valeur nominale est 56 000 dirhams. L'opération est le 26. Donc on dit le débit fournisseur علاش لان c'est une billet à ordre والبيع à ordre راه l'entreprise كتعتبر في هذا لوكا souscripteur يعني client fournisseur débit وفي الكريدي كنديرو fournisseur effet à payer. Donc la valeur nominale il y a 56 000 dirhams. Donc elle dit BO, billet à ordre. Donc c'est clair. L'opération suivante. Le 7-7. Le client Farid déclare son incapacité de régler la lettre de change numéro 24 à l'échéance et demande une prorogation de l'effet. L'entreprise accepte et tire sur lui une lettre de change numéro 25 échéant le 28-8, taux d'intérêt de retard 10%, TVA 10%. Le client accepte le même jour. Donc il y a une prorogation de l'effet de commerce. On parle de la lettre de change numéro 24. Et la valeur nominale d'IALHA, il y a le 30. Donc, il y a le 13-7. Le 13-7, il y a la date de l'échéance d'IALHA. قربت la date de l'échéance, les clients Farid قال لك بأنه ما يقدرش يخلص هاد la lettre de change في الوقت. Donc طلب une prorogation. Donc هنا شنو كنديرو deux écritures. Toujours كيكون عندنا une prorogation ولا prolongement ديال l'échéance et l'effet de commerce كنديرو deux écritures comptables. Première écriture comptable اللي كنديرو هو كنانيليو l'effet القديم. يعني خصنا انيليو هاد la lettre de change
اللي تكريات في لو 12 يعني اول اكريتور كونطابل اللي نديرو خصنا انيليو هادي باش انيلا كنقلب لي زيكريتور ديالها يعني نديرو لو 7 نديرو هنايا كليون ونديرو في الكريدي كليون effet à recevoir. La valeur nominale 30,000 درهم. هاد انينا داك لي في الاول. Après كنديرو لا كرياسيون ديال لي في جديد لكن في ميم دات. دونك لا كرياسيون ديال لي في جديد ها لي كريتير اللي كنديرو توجور كنديرو هاد لي كريتير كنديرو كليون افي ا روسوفوار في الديبي كليون في الكريدي مع اوسي في الكريدي انتيغي اي برودوي assimilé, intérêts et produits assimilés, des intérêts de retard, ou qu'on dit état TVA facturé. État TVA facturé. Donc, les écritures comptables, les candidats. Donc, on a l'intérêt de retard. Moi, il m'a dit que la valeur nominale, l'oula. 30,000 درهم يكود 34 25 34 21 73 81 et 44 55. دونك غنحسبو الاي بي ا كتساوي لا فالور نومينال 30,000 درهم كنضربها في لوطو دو غوطار لوطو دو غوطار اللي هو 10% بالنسبه للتي في راه 20% حيت عندنا ديما البرو ماشي شي 10% 20% 10% وبالنسبه للنومبر دو جور هو من لا دات دو ليشيونس القديمه نومبر دو جور غتكون من 13/7 حتى لو 28/8 من 13/7 حتى لو 28/8 نحسبوها من 13/7 دونك من 13/7 حتى لو 28 حتى لا دات ليشيونس جديده من لا دات ليشيونس القديمه حتى الجديده يعني شهر 3 7 في 31 يوم ناقص 13 زائد 1 هكا كنديرو توجور دونك غتعطينا شهر 7 هذا شهر 7 دونك عطاتنا هنايا 18 زائد 1 هي 19 زائد 28 دونك غتعطينا 47 جور دونك l'intérêt de retard اللي هو 10% قلنا في 47 وكنقسمو على 36,000 كنحسبو دونك راه 30,000 هادي ماشي 3000 30,000 فوا 12 فوا 10 47 كيفاش 36,000 دونك عطاتنا 391.66 نقولو 392 غندير واحد الماجوراسيون راه خرجت ليا 391.66 المهم درت ماجوراسيون باش يكون عندي مشكل ديال الفاصله 392 غنحسبو التي في اللي هي 20% تي في يعني نجدو الاي بي كنضربو في 20% عطاتني 78.4 donc la valeur nominale de جديدة هي la valeur nominale القديمة 30,000 نقصو منها المهم هادي تا هادي ندير ليها 79 ولا نديرو لها غير 78 صافي ماجوراسيون حيت انفيريور دو 5 ندير غير 78 بحال هادي راه هادي هذا الرقم الثاني 6 يعني ماجوراسيون بافراط اما هادي بتفريط
دونك يعني نشدو 392 زائد 78. دونك عطاتني 29 عفوا راه زائد ماشي ناقص زائد حيت راه كنزيد ديسولي 30000 زائد 392 زائد 78 30470. هذا هو لا فالور نومينال ديال لي في جديد 30470. دونك نديرو هنايا 30470 اي بي داكشي اللي خرج لنا في هذيك هي 300 وشحال 392 و تي فيا 78. دونك هكا كنديرو. دونك لوبيراسيون سويفونت هي لوبيراسيون ديال le 9/8. L'entreprise Alami reçoit un avis de débit relatif à décaissement. Décaissement راه العكس ديال l'encaissement. ديما كيقول لك avis de débit relatif à décaissement. Donc l'opération ديال le 9/8 يعني تخلصات لي في دو لي بيي d'ordre. Donc 28 décaissement نديرو في débit fournisseur effet à payer ou في الكريدي بنك. وكنديرو لا فالور نومينال ديال البيي ا اوردر هي 56000. ديك الاولى البيي ا اوردر 56000 هي هذه اللي تكريات هنا تخلصات صافي. دونك 44 15 و 51 41. L'opération suivante. L'opération suivante est l'opération ديال le 12/8. L'entreprise Alami endosse la lettre de change numéro 25. La lettre de change numéro 25 هي هذيك عندها فالور نومينال جديده اللي حددناها 30470. هذه دابا هذه ديال لوندوسمون. دونك بور لوندوسمون كيفاش كنديرو لوندوسمون كنديرو هنايا فورنيسور وكنديرو هنا كليون effet à recevoir. Donc la date هي le 12/8. لا فالور نومينال كنديرو لك لا فالور نومينال جديده هذه 30470 اللي حسبنا. دونك اخر اوبيراسيون قالت لينا اخر اوبيراسيون كخات لينا ديال لو 26/8. لو 26/8 le client Farid une autre fois le client Farid déclare son incapacité de régler la lettre de change numéro 25 à l'échéance et demande une prorogation de l'effet. طلب ان الفي تجدد مره اخرى. قال لك انا ما مخلصش ولكن لو بروبليم ايسي كو لونتربريز عالمي اي ديجا اندوسي لا لتر دو شونج نيميرو 25. هي ديجا عطاتها لواحد اخر يعني امبوسيبل باش تانيليها ما يمكنش تانيلها. دونك في هاد لوكا هادي لونتربريز عالمي اي اوبليجي d'accorder un avance de fonds pour Farid pour régler la lettre de change à monsieur Reda باش يخلصوا. دونك شنو كدير هنايا افونس دو فون. كيفاش افونس دو فون؟ اول حاجه كنكونطابيليزي لافونس دو فون يعني غنديبيتي لو كون ديال كليون في تي بي غنديبيتي كليون وغنكريديتي لا بنك لوبيراسيون دو 26/8.
اول حاجه كنكونطابيليزي لافونس دو فون. لافونس دو فون يعني كندير كليون وكندير هنايا بنك. دونك هنا نديرو 34 21 51 41. دونك نديرو لا فالور نومينال ديال هاد لي في هذا اللي درنا له اندوسمون 30470. عطوه باش يخلص داك الفورنيسور رضا. علاش؟ لان لو كليون ما سميتو. دونك ابخي لا ميم دات غيديروا لا كرياسيون ديال لي في جديد. راه نفس لي زيكريتور كونطابل اللي درنا هنا في البروغراسيون غنعاودوهم نفس الطريقه نعاودوها، ولكن غنتبعو ثاني دي زانتيري جداد. دونك يعني نديرو هنا نديرو هنايا الكونت ديال client est fait à recevoir. نديرو client في الكريدي مع لو كونت ديال intérêt et produit assimilé. وغنديرو في aussi في الكريدي état TVA facturé. هاد الكليون نفس المونطون 30470. المونطون عطا في لافونس دو فون 25. دونك يعني خصنا نعاودو نحسبو مرة أخرى اي بي جديدة. هي لا فالور نومينال ديال لافونس دو فون، ولا فالور نومينال اللي هو 30470. نضربو فلوطو ديال الغوطار اللي هو 10% تي في 20% 10% فوا نومبر دو جور مقسوم على 36,000 درهم. نومبر دو جور غنحسبوها. نومبر دو جور من لا دات دو ليسيونس القديمه اللي هي كانت هي لو 28 حتى لو 28 لو 28 حتى لو 28 غتخرج لينا 32 يوم. الصباط تخرج لكم 32 يوم. دونك نشدو 30,470 فوا 10 فوا 32 مقسوم على 36,000 غتخرج لنا مرة أخرى 30,470 مضروبة في 10 مضروبة في 32 مقسوم على 36,000 غتخرج لنا 270 درهم تقريبا. 270 درهم. تي في 20%. نشدو 270 نضربوها في 20% غتعطينا 54. نسبو لا فالور نومينال 3 جديدة هي 30,470 القديمة زائد 270 ديال اي بي زائد 54. نسبوها خرجت لينا 30,794. دونك هذه هي لا فالور نومينال جديدة 30,974 هنا أو 94 794 30,794 هنايا 270 وهنا 54. دونك سالينا دابا هاد ليكسبليكاسيون ديال هاد لي دو زيكزيرسيس. دونك دابا راه سالينا لي زيكزيرسيس سيري ديال لي زيفي دو كوميرس وان شاء الله فهمتوها. نتمنى ان شاء الله ابخي نخدمو دي زيكزام ان شاء الله في هادشي. دونك الى اللقاء في فيديو في درس جديد ان شاء الله،
وبريبارو مزيان. هذه نصيحه لكم، حاولوا تبريبارو هادشي مزيان حيت ساهل راه كيتعاود. دونك الى اللقاء.